درود اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا ہی نہایت اور رحم کرنے والا ہے۔ گھر اور کاروبار دکان میں خیر و برکت کرنے والا ہے۔ A to Z ہر پریشانی ہر مصیبت کو ختم کرنے والا ہے۔ ہر مقصد آپ کا پورا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ہر آپ کا مقصد پورا ہوتا چلا جائے گا، کاروبار بنتا چلا جائے گا، بگڑے کام بنتے چلے جائیں گے۔ میرے پیارے دوستو، اس درود اکبر کو فجر اور عشاء کی نماز کے بعد روزانہ سنا کرو اور حضور کا وسیلہ دے کر خدا کی بارگاہ میں دعا مانگا کرو، انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ چلیے پیارے دوستو، اب درود کو سن لیتے ہیں جس سے ہمیں یہ سارے فائدے حاصل ہوں گے، تو پوری درود سنیے گا، چھوڑ کر مت جائیے گا۔ چلیے سنتے ہیں۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاة والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاة والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاة والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاة والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاة والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاة والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاة والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاة والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاة والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاة والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاة والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاة والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاة والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاة والسلام علیک یا صاحب الشفاعة، الصلاة والسلام علیک یا صاحب النعمة، الصلاة والسلام علیک یا خاتم النبوة والرسالة، الصلاة والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاة والسلام علیک یا نبی الحوامی، الصلاة والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاة والسلام علیک یا نبی التہامی، الصلاة والسلام علیک یا نبی الہاشمی، الصلاة والسلام علیک یا نبی القوشی، الصلاة والسلام علیک یا نبی الزکی، الصلاة والسلام علیک یا نبی الامی، اللہم صلی علی محمد سید المرسلین، اللہم صلی علی محمد سید النبیین، اللہم صلی علی محمد سید المؤمنین، اللہم صلی علی محمد سید المتقین، اللہم صلی علی محمد سید السائحین، اللہم صلی علی محمد سید التوابین، اللہم صلی علی محمد سید المالوفین، اللہم صلی علی محمد سید المنیبین، اللہم صلی علی محمد سید العابدین، اللہم صلی علی محمد سید المساکین، اللہم صلی علی محمد سید الموافقین، اللہم صلی علی محمد سید المرافقین، اللہم صلی علی محمد سید الفائزین،
اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائزين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائزين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين.
اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحوامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين
اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد الذافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मौरूदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मक़बूलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअज़्ज़मीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबल्लिगीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनादीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअद्दिबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफस्सिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअल्लिमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आक़िलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाज़िलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल नजवदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतअब्बिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्तमिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़ीमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहव्विदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफर्रिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़तरिबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतक़ाबिलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुदस्सिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मामूलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहक़्क़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुदक़्क़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिद दाईन। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बेल आइकन को यानी घंटी वाला जो बटन आता ना उसको ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए दोस्तों, आपको मिलते एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए खुदा हाफिज़।